ليه الأطفال التوأم اللي بيبقوا خارجين من نفس الكيس بيكونوا قريبين قوي في الشكل؟ هم بيكونوا طالعين من مكان كانوا فيه هما الاتنين جنب بعض. وهي دي بالظبط فكرة الحروف المتشابهة نطقا. في الفيديو ده بإذن الله هنتعلم الحروف المتشابهة في النطق، ليه اسمهم متشابهين في النطق، امتى او ايه الوقت المناسب اللي اعلمهم لابني، لازم اعلمها له ولا انا ممكن اتغاضى عن الحروف المتشابهة في النطق دي واكبر دماغي. ايه اهمية اني اعلمه اصلا الحروف المتشابهة نطقا؟ انا رحاب العباسي ويلا بينا نبدأ الفيديو. اول حاجة عايزين نعرفها هما ليه متشابهين في النطق. كل حرفين متشابهين في النطق بيكونوا هما نفس الحرفين دول متشابهين في المخرج. علشان اعلم ابني الحروف المتشابهة في النطق وما يتلخبطش فيهم تاني ابدا، اول حاجة ما ينفعش استنى ان المشكلة تظهر وبعدين ابدأ اعالجها. تاني سؤال، امتى بعرف ابني الحروف المتشابهة في النطق او الحروف المتشابهة عموما؟ امتى ببدأ المرحلة دي او ابدأ الدرسين دول؟ بعد ما خلصنا الحروف مباشرة. وحتى لو كان الطفل بيعرف يفرق بين الحروف وعارف كل حرف لوحده كويس جدا، لازم برضو ياخد درس الحروف المتشابهة. ده الوقت الأمثل عشان نبقى بنراجع على الحروف، وفي نفس الوقت بجنب ابني انه يتعرض لأي لخبطة في القراءة والكتابة والإملاء بعدين. ولو انا معلم وعندي اكتر من تلميذ او اكتر من متعلم، لازم اسمع نطق كل طفل للحرف اللي انا بعلمه له. تالت حاجه، ايه فايده ان انا اتعلم او اعلم ابني او اعلم اي حد بعلمه الحروف المتشابهه؟ الحاجه كتابه وقراءه سليمه لاي كلمه هو بيسمعها وبيتملاها او بيقراها. تاني حاجه، قراءه للقران الكريم بدون اي وجود لحن جلي. واللحن الجلي ده هو اني ابدل حرف مكان حرف او اخرج حرف من مخرج غير المخرج بتاعه. مش مسموح بيه، يعني ممكن ان انت تغلط في الاحكام، ما تبقاش بتطلع الاخفاء او الادغام، او ممكن ما تقلبش. كل ده ممكن، يعني بما ان انت لو انت مش دارس او مش عارف ممكن تعدي ده. لكن ان انت تقرأ القرآن، الكلمات القرآنية نفسها لازم تقرأ بالنص القرآني الصحيح، لازم كل حرف يخرج من مخرجه الصحيح. بمناسبة الكلام ده عايزة اقول ان احنا في العامية عودنا، وده الدارج عندنا، ان احنا مش لازم نطلع لساننا في الذال والثاء والكلام ده كله. مفيش نص كده مدرج للغه العاميه ان انت لازم تتكلم بالطريقه دي. في اللغه العربيه الفصحى ما ينفعش ابدا. بقى السؤال بتاع هو انا لازم اعلمهم له ولا ممكن اعدي الموضوع وخلاص؟ لا طبعا، لازم ياخد الدرس ده لوحده. لازم يتعلم الحروف المتشابهه كتابه لوحدها، ويتعلم الحروف المتشابهه نطقا لوحدها. ما ينفعش استنى ان ابني مثلا ابقى بمليه كلمه مثلا او بيتملى مع المدرسه بتاعته او ايا كان، ويتلخبط في الكلمه ويكتب حرف مكان حرف وبعدين اقول لا تعالى بقى انا هوريك النهارده الحروف المتشابهه نطقا وابدا اديهوله. لا، انا لازم اعلمهم له كدرس منفصل، ودي حاجه بتفيده. جديني اجنبه زي ما قلت، اجنبه تماما اي غلط في المستقبل في القراءه او الكتابه. يلا بينا بقى ندخل ونتعلم مع بعض ايه الحروف المتشابهه نطقا اللي المفروض ان انا اعلمها لاولادي عشان ما يتلخبطوش فيها تاني خالص، ويبقوا على درايه كامله بالموضوع. والحرفين معانا هما القاف والكاف. زي كلمة قلب. قلب، شايفين القاف قا القاف مفخمة غليظة. وكلب كا كا. او فهم يعني ايه الحرفين شبه بعض شوية بس كل واحد فيهم خارج من مخرج لوحده. بعمل ايه؟ بجمع بين الحرفين كأن هما في كلمة واحدة. يعني بحط القاف والكاف في كلمة مع بعض واخليه يقرأهم مفتوحين. قا كا قا كا. الاتنين شايفين قا مختلفة تماما عن كا، فبالتالي هو يعرف يفرق لو قابلته اي كلمة بالشكل ده، يعرف هي قاف ولا كاف. تاني حرفين معانا حرف الزاي وحرف الذال. زاي زا ذا ذا. زرافة ز ز زرافة. الذال ذيل ذيل. برضو هنجمع بين الحرفين. ذا ذا ذا. عندنا بتقول ان هو يسمع صح فهيكتب صح، فانا زودت عليها طبعا لو متعلم صح. يعني لو صح وعارف ان الذال بطلع فيها طرف لساني وازاي لا، فوانا بمليه وهو شايفني لو انا بقول له يلا اكتب كلمة ذيل، ذا ذيل هيكتبها ذال.
لكن لو انا مش في دماغي وبمليه بقول له اكتب الذيل، اكيد هيكتبها بالزاي. فهو المعلم هو الاساس، او اللي بيلقن هو الاساس، او الام لو هي اللي بتعلم هي الاساس. فخليه يسمع صح عشان يكتب صح. هنا حرف الظاء وحرف الذال، هما الاتنين بنطلع طرف لساننا واحنا بننطقهم، ظا ذا. بس ايه الفرق بين الاتنين؟ ان ظا مفخم، حرف غليظ، لكن ذا يبقى وانا بعلمه الحروف المتشابهه نطقا سهل جدا بقى ان انا افرق له بين الحروف المفخمه والحروف المرققه. زي كلمه ايه؟ ظبي، ظبي. وزي كلمه ذيل، ذيل. حرف ايه؟ حرف الطاء، تا طا تا. جمع الكلمتين، جمع الحرفين مع بعض بيفرق جدا في ان هو بنفسه يخرج الحرفين من بقه ويعرف طا تا. ايه الفرق بين الاتنين؟ طائرة، تابوت. شايفين؟ طائرة، تابوت، تابوت. تاء وحرف الدال. التاء قريبة جدا مخرجها من مخرج الدال، بس التاء دايما فيها همس، سنة همس كده. تاء. تمر، تمر. الدال دلو. شايفين؟ ممكن وانا بمليه ما اخدش بالي واقوم قايله له اكتب تلو، فهو يسمعها تلو. هم قريبين جدا فعلا من مخرج الحرفين، قريبين جدا من بعض. فمهم قوي ان انا افرق له بقى، وبعدين اجمع بين الحرفين مع بعض. يعني اقول له تا دا، او دا تا، دا تا، عشان يعرف الدال بتطلع منين وهو بينطقها، والتاء، ويركز قوي وهو بيتملى. حرف الضاد وحرف الدال، ضا دا. الضاد مفخم، حرف مفخم من الحروف المفخمة، والدال مرقق. يبقى لازم وانا بمليه كلمة فيها حرف من ده او ده، لازم اراعي وانا بخرج الكلمة ان انا انطقها صح. زي ضبع، ضبع. شايفين؟ ضبع. ما قلتلوش اكتب دبع، او استهونت بان انا الاطفال في البدايه لازم ان انا اركز قوي مع الحاجات دي عشان هما ما يطلعش عندهم اي اخطاء. دلو. شايف يا حبيبي الفرق بين ضبع ودلو؟ ما قلتش ضلوا، لكن قلت ضبع، ضبع، دلو. يبقى الضاد مفخمه والدال مرققه. اجمع بين الحرفين مع بعض، ضا دا. فاء والثاء، فاء ثاء. هما الاتنين فعلا برضو مخرجهم قريب من بعض. فاء فراشه، ثاء ثوب، فاء ثاء، فاء ثاء. لازم اخليه يجمع الحرفين. الطريقه دي بتاعت طريقه نور البيان، ان هو يجمع كل حرفين متشابهين مع بعض، ودي انسب واحسن طريقه، لان هو يخرج كل مخرج، كل حرف من مخرجه الحقيقي من غير اي صعوبه. اجمع اي حرفين متشابهين في المخرج، اجمعهم مع بعض، وفي نفس اللحظه هتعرف كل حرف طالع منين بالظبط. طاء وحرف التاء، طا تاء. الطاء مفخمه، طا، والتاء مرققه. طريف، تاء تمر، تا. كده حرف اللام وحرف الراء، ليمون، رعد، لا لا را. شايفين قريبين قوي من بعض. لا را وحرف الزاي، بي، ظبي، زرافة، زرافة. شايفين؟ الظاء مفخمة والزاي مرققة. انا معلماه الفرق بينهم، عمره ما هيتلخبط، مش ممكن يتلخبط. مهم قوي ان هو يبقى فاهم كويس انت بيسمع الصوت مفخم او مرقق وده صوت ايه بالظبط. حرفين كمان مهمين هما الغين والخاء، غا خا، غا خا. شايفين؟ في المخرج هم قريبين جدا. يعني ممكن وانا بمليه اي كلمه اصلا هو الطفل صغير يتلخبط، ممكن يكتبها خاء. زي مثلا اقول لكم على كلمه شهيره جدا، ناس كتير جدا بتقول استغفر الله العظيم، او استغفر الله العظيم. شوف بتقول هي المفروض استغفر الله العظيم او استغفر الله العظيم مثلا. واثق،
شايفين؟ غاسق غير خافق. خافق، وهما الاتنين مفخمين. هي المشكلة هنا التشابه جاي كمان اكتر لان هما الاتنين الغين والخاء هما الاتنين حرفين مفخمين. العين وحرف الحاء. زي ايه؟ عالم. بصوا بقى على الكلمة التانية، حالم. عالم، حالم. هما الاتنين قريبين جدا من المخرج. عشان افرق له اكتر اخليه يجمع بين الحرفين، عاحا عاحا. وبكده نبقى خلاص خلصنا الفيديو بتاع النهارده. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وانتظروا الجزء الثاني باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.